صباح الخير سيري، راكي منورتنا البيرو اليوم. Bonjour monsieur Amine. Enfin, في زوج نورتونا البيرو. Mademoiselle عنباوي، ça va؟ معليش تجيبي لي ال dossier تاع ميشيل، le rapport هذاك، وتجيني البيرو مع سيريا. Monsieur Amine, ça va؟ أهلاً، لاباس. معليش نحيلك شوية من وقتك، نسحقك. مرحبا بك. Privé. عنباوي. مساكم مليح. Ça va؟ بس الحمد لله ودي. عجبتك خدمتك؟ حي. واش عجبك بزاف؟ كلش. وشهرية؟ شهرية. هايلة الشهرية. هايلة. J'imagine que وحدة كيما انتيا عندها غير خدمتها في حياتها. تموتي على خدمتك. D'accord. ودوك راح نشوف امين انا. حتى انا راح نشوف امين. لا لا، انا راح نشوفه وحدي، نسحقه في خدمة. انا لازم سيري روحي. انا اللي عندي خدمة معاه. هاتي ندير le dossier. جيت. علاش يعني علاش تعيطي لي علاش؟ ها انا كنت مع سعيد في partie domino، كنت راح نقتلو ال double six في يدو، دوك يربحني يدير عرس. خلينا من الدوميني يرحم بابك. كنت قاعدة مع مولود، عيطت له بنتك في التليفون ويهبط يجري. هذا ما كان هي في الامان. وين راك رايح؟ انا نقول لك مولود هبط يجري، مولود كاش نهار جرى يا اخي يعرف غير يمشي. هذه صح، هو خرج ثقيل كي باباه، بصح كي راه يجري فيها ان هذه. راني من الصباح وانا نعيط لها تليفونها طافي. دوك نعيط لها. واش تعيط لها؟ راني نقول لك طافي ولا انت عندك option؟ ما نروح ليها للشركة. نروح نبدل قشي و لا لا، روح هكذايا، روح هكذا. هذه تاع الدومينو هذه، ها هذه تاع السعيد. ايه صح، انت دائما مبهدل. هاي. امشي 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 نبدل لك، امشي. سك بروحك يا خو، راني حاسب روحي في ماريكان على بالك. بصح علاش راك دير في سمير؟ علاش راك دير في سمير؟ تعيطش، هذه شركة ماشي داركم باش نتفاهموا. سمير خطينا منه. اسمعها مليح مليح، لو كان ماشي عندنا لهيه مع هذاك العلمون، لو كان مازلنا واقفين تم. سير سير، ما كنا والو. واش مولود؟ كريمة ça va؟ وليتو تجيبو كاع la famille؟ Oui، حنا هكا، حنا ندخلوا en force en groupe. راني جبت لكم شبيبة اليوم. ها اسمعي، انت اللي قلتي لي هذاك راه شعرك حرير. راه يا حوين، قلت لك ما ديرش سمير بصح ما تفهمش. طيموشه. شكون تابع وين الناس؟ شكون؟ مع من جيت؟ جيت مع ماماك؟ شكون ماماك؟ هذا مبحر. بحر بحر. وراي اختك. هذه اللي قلتي لي عليها. عطينا قهوة يو. مولود، علاش جبتو معاك؟ تاكلكم لا لا، الحمد لله. علاش جبت عزمان معاك؟ خوك لصق لي في الروضة، عبوك دار عند الباب، حومه كاع تفرج وهو يبكي يبكي، ديني معاك طاطاكم شركة. واش حبيتيني ندير؟ غاضك. وليدكم خاطيني. علاش خليني مع هذا الشيء كاع؟ علاش شقيتيني من الدار جاي في البيس من فرتاكه زوج سوايع مع خوك جاب معاه ستيلو هكا طرش كاع الناس يتفتف يتفتف. علاش جبتوني هنا؟ واش كاين؟ ما فهمت بسيط، ما فهمت والو، فهميني. صح مولود، صح دوك انا نفهمك. صح ما قلتليش بلي t'es grand acteur وتلعب في فيلم وكاع surtout les films d'action خويا. ما عنديش اشكال على les films d'action. في ال week-end نروح عندي هواية تاع التمثيل، les films d'action، نتشقلب نطير، ما عنديش اشكال. Surtout في واحد la séquence، واحد la séquence قسما بالله العظيم شغلتها اللحم تاعي تشوك. شتك مع مسيو حميد في البيرو تاع كاميليا، كنت تخربش ما على باليش انا وفي ال PC تاعها. كيفاش عرفتي انت؟ كيفاش عرفت؟ كيفاش عرفتي؟ طلعت لعندي المخلوقه للبيرو تاعي، جابت لي flash disque بلاصة تولي شتك على بالك تخلعت، الراس تاعي يحبس. تدير لي هكا بال flash disque هذاك وتمناسي فيا. إيه، قالت لي تروحي للحبس انت ومولود. يا مولود وعلى دير لي هكا؟ ما على بالك كاينه كاميرا داخل. Bonjour ça va لاباس الحمد لله la famille ça va عماوي بركة بركة. صاحبك repérيت البلاصة كاع حوست بيها بعد تكون ما كاش كاميرا، كيفاش راح؟ Pourtant هاد الحفايز ما نديرش les fautes، هادو les fautes تاع القرش، ماشي انا ندير هاد les fautes انا كاع. ولد بين الشر الله يا الحباب مسخر بيا. دوك الحل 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 جبتك انا من فرتك لهنا باش تهضري على الحل ماشي باش تحيروا كاع. هادي question حل، انا عندي الحل ما تخمنيش كاع. عباك نديرو دوكا؟ عندنا ال flash disque. بالعقل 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 منين داك تنسى روحك مولود. لا لا تنسى روحك، شتاك احنا لاباس الحمد لله سي شابه. ايه تشوفي بيا flash disque من راهو. Flash disque انا وعلم الموسيقى مليون عند كاميليا. صح. انت واش ديروا دوك؟ احنا انا وياك واش نديروا؟ حابين نرفدوه من عند كاميليا. يولي عندك، ترونسفيريوه شغل. وكيف نرفدوه من عند كاميليا باش يولي عندي؟ كيفاش هذه؟ تروحي عندها البيرو تاعها، حوايجها تقلبي. انا نسرق؟ قسما بالله العظيم وغير ما نسرق، استغفر الله يا ربي. فاطمة الزهراء، شكون جبد لك على السرقة؟ شكون جبد لك على السرقة؟ تروحي بطريقة سلمية قانونيه، القانون يسمح لك هنا. سبحان الله، بك بلي هي دخلت في الكاميرا وجبدت l'image تاعي بلا ما demander les droits d'image تاعي، جبدت صورتي وسرقتها. سمحنا بك، نديرو نسرقوا سارق. واش رايك نشوفوا avocat؟ Bonne idée هذه، بصح كيفاش؟ واش ديري؟ عندك دراهم باش ما تجيبي avocat؟ ما عندي. مولود عثمان دخل التفتافه تاعو هنا في الشركه. شتي كيفاش؟ شمخت شيباني حبي يزيد كمانيان. هذا بنادم، هذا خوك بنادم هذا. مولود قلع قلع، ارفد الرزبه تاعك وروح، دير غير المشاكل. مولود مولود مولود، نعيطوا في التليفون. مادموزيل عنباوي. انا عم مسيو امين. ارواحي البيرو، ارواحي. جي معايا. وسيليا. ارواحي البيرو انتي وحدك. لا مسيو امين. ادخلي ادخلي ادخلي. شوفي مادموزيل عنباوي، الا كل سمانه تخلق لي مشكل غير قولي لي من دركا. هذا وين كانت كاميليا هنايا هضرنا على حاجة très importante. داتاكوم c'est une entreprise numéro 1 في la communication، وفي حياتي عمرها ما تكون numéro 2. متفاهمين؟ مسيو امين واقيلا وصري malentendu، على بالك واقيلا مادموزيل كاميليا ما عرفتش تلحق لك شغل الرساله، شغل ال message. مادموزيل عنباوي درتيها قد راسك، وانت تهضري على رسالة ولا message، درتيها قد راسك. اللي يديرها بيديه يحلها بسنيه. مسيو امين من الاخر من الاخر من الاخر، شوف ما تعيط ni la police ni تديني للشرع. ما مسيو امين عمري ما دخلت دار الشرع، حوتي انا علاه اليوم ندخل. مسيو امين شو نسمع فيه كاع حقوقي، كاع حقوقي، نلعبوا هذيك الشهرية نديميسيوني. مسيو امين من وقتاش مادموزيل عنباوي كان عندك حقوق باش تسمحي فيهم؟ ها والشهريه هذيك راح ترجعيها لي انتيا؟ ها درتي غلطه professionnelle. هذا ما كان ال mail اللي بعثتيه لابيكوم، ماذا بك تبعثيه جيجا برود. ما كان لا حباس لا حقوق انسان لا شروعات، وماذا بك قبل 5. مسيو امين هذا واش قلت لك مادموزيل كاميليا؟ وخرج عليا parce que حنبدل رايي، انا حندخلك في الحبس والحبس تاعي والله ما عنده باب. وخرجي. روح يا مسيو امين، ان شاء الله خضرة قدامك وخضرة امورك يا ربي، ان شاء الله تروح الجنة يا مسيو امين. يا ربي احفظ لي مسيو امين، يا ربي احفظ لي مسيو امين، يا ربي الباب موراك، يا ربي يا ربي. مسيو امين غادي تسجل قسما بالله. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل عمو. هنا تخدم بنتي. هنا يخدموا بزاف بنات، شكون فيهم بنتك؟ هي فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء. باوي. الأكبر. الله يبارك إن شاء الله. انتم واش بيكم؟ يا هبلتوا، طفلة رهيفة وصغيرة وجاية لدنيتها وانتم من وراها. فاطمة الزهراء ما راكيش بزاف rapide. c'est شوية انا هكا نخدم اختي، راني غلطت. صح اختي سيا، خليني برك نكونسونطري. انا هي bolt تاع les PC. Oui انا فوق هذاك bolt تعرفي اللي يجري. راني زدت غلط. شتي تهضري معايا يرحم بابك سيا، اقسم بالله سامحي لي ما تزعفيش عليا. Non jamais ما نزعفش انايا. صرات لي ما تحاولتش يا اختي. دقيقة كريمة، دقيقة 2 secondes. Non هذه ما تزيدش تعاوديها اختي، لازم تعلمي عليا كلشي غير هذه لا لا. OK خاطرش صرات لي، كون ما صراتليش نقول لك بالك ياك حنونه. D'accord صح عزيزتي. دوك نجي نكمل لك الدرس. OK oui كريمة، واش راكي حنونه؟ واش كاين؟ شكون؟ شكون؟ بابا. انا ما عنديش بابا يجيني الشركة. شكون بابا؟ بابا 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 هذاك اللي زعما اللي كاين في الدار. أباكي غلطة. كريمة قولي لي كيفاش داير هذا، شوفي ركزي ركزي معاه كيفاش داير. قولي والله اقسم بالله غير حمد ال moustache. يعني J'arrive. استنى برك نغلق هذه. سيري حنونه، هذه ما تنقليهاش عليا. لا لا، نقل عليا كل شيء، شطارة شطارة شطارة. بصح هذه يجوك الفاميليا للشركه. ساره ساره ماشي مليحة. صح حنونه، يا المسطح في الشركه. Pour toujours. Salut Karima. Salut Ça va؟ Oh. جيتك شبه هذيك la coiffure. Merci. نكسر. Hello، شكون؟ بابا عنباوي. اه، بابا عنباوي. عنباوي، بابا عنباوي، مرحبا بك في داتاكوم. السلامة، الله يبارك. يبارك فيك. Franchement تبان هذاك، تبان وليدها، لا لا، خوها. La classe. دوكا كاين غير دراري دورو دوكا. يعني ما تلقايش كاع هكا راجل viril، ها les moustaches، les خليه يجي يخدم عندنا، روح يخدم عندنا داتاكوم. نجي، ها نجي. قمر، والله غير قمر، انت هو القمر. انت تاني، ما عندي ما نقول. صح، انا ما عندك ما راكي تقول. قمر. Même انت. الله. Même انت، صح انا اكثر. وش هذا؟ ما كان والو. روح معايا. وين هذا؟ استني. Au revoir, monsieur Ambaoui. On s'appelle. À bientôt. Bye. Eh mais il s'en fout. Mais la barge c'est toi. بصباح وانت تحرجي بسيده، انا قريب امنتك، وش بيك؟ خلينا نهضروا شوية politique. Mais de famille en fait كاع كيف كيف. J'imagine يماهم كيفاش تكون هكذا، ما تكون عندها حتى classe. كاميليا، pour une fois عندك الحق وراني معاك. انا ماذا بيا يامنني. وش كدير في وسط العويتقه؟ تفهمني بابا. علاش يا بنتي، علاش يا بنتي تبهدلي فيا قدام البنات؟ Déjà اصلا قول لي واش راك دير هنا في الشركه. قنعني يا بابا، قنعني وقول لي حاجة هذه على جالها الموت حتصرى لك ما جيتش. قول لي واش هي. يا امك هبلتني، عيطت لي خرجتني من القهوه، كنت نلعب في الديمينو وكنت راح يحكم ال double six في فمه. هي قالت لي مولودة ونسى عفسه، ها هو اللعب تاع الدر. الفاميليا تاع بابا كيفاش كينسى حاجة انت تجي؟ واش علاش جيت نعيط؟ ما نعرفش نعيط لمولود انا. Ça va الدار ملاح؟ خمسة وخموس، تبارك الله. لا لا، يا ها. بابا شتو شتو لي بابا، يا روح. استنى يا ام، قالوا لي هذه بعد قالت لي ندخلك تخدم هنا. دور بابا، دور بابا، دوك يحوزوني بابا. روح روح، اني نتبع فيك. فتحت لك انا compte فيسبوك، هاي تصويرتك انا من الفوق. أيوة. اسمك، لقبك، les informations، وين تسكن، كاين même photo couverture من الفوق، مستيكي bien كاع ها. مشكور سيدي، مشكور. جبد لنا هذوك الخلق هذوك. خلق؟ إيه؟ دوك نجبد لك الخلق، حاب تقول les amis تما. ايوا، les amis. نعملك ليستا تاع les amis، تاع الخلق. تاع الخلق. هادو كاع الخلق اللي تحوس عليه. الله الله الله، سبحان الله. هادو كاع les amis. حبست راه هنا. او هذه كبيرة بزاف هذه. شرط عمي احمد كيف؟ يا يطلع سيدي، انا خير انا نبخل روحي ولا. Tu sais واش قالت لي؟ واش قالت لك؟ قالت لي tu sais ma sœur, ton père c'est mon genre mais un truc de malade. بكري شيبو العيب، دوكا شيبو لا مليح، شبيك؟ شوف سيدي. صار عليك الهيبه، l'âge cowboy كدا منا ال moustache، الله يبارك عليك. خلي هذه، انا خيرتها، نعرف انا. كيفاه قلتها؟ Cowboy و moustache منا. شوف، طول لي في les moustaches كيما هذوك les cow-boys تاع المكسيك هذوك. قلت لك بلي هذا فيسبوك تواصل اجتماعي، هذا ماشي فوتوشوب. خلي حصة واحدة اخرى نلحقوا الفوتوشوب، خلينا في فيسبوك ما نروحوش بعيد العقل. هيا خلاص سيدي، c'est bon. مازال ما تعرفيش كاميليا. كاميليا كي يعجبها واحد تجيبو تجمد الماء، واعره. يا ويلي، قلت لك. قولي ليش. أنا نقول. هذاك واش ورثت في الدنيا، دوك توخرني في راجلي، يا حي عليا. قومي بالواجب. أبوشا، عملت لك الراس الفارغ. شكون هذا الراس الفارغ؟ مولود. مولود، شتي وتشو صحيح وجاو كامل. لا دوك تشوفي، لا ما حاوستوش انا، دوك تشوفي واش دير. واش قلت لي باسمها؟ كاميليا. كاميليا. مولود. راح ضحية مولود. كان ناس ملاح مسكين. مولود. يما جا جراندايزر. انت ما تحشمش على عرضك؟ ها واش جاي دير هنايا؟ هكا كبتي السكر. يفهمك، ماشي انا كاع déjà هو. Oui هو. انت بياع انت ها؟ عمي احمد، تاع امرتني وانا نفذتك، نريسبكتيك وندير واش تحب انت. واش درت؟ ما درت والو. وما راح ندير والو، وقررت ما ندير والو. دوك انت على جالك انا بدي تدخل الحبس، احد باصي على جالك. انا نروح ماشي مشكل خالتي، بصح est-ce que عمي احمد يسمح فيا؟ هذه هي la question. Jamais jamais. ماشي parce que راني شاد عليه des atouts ولا لا لا، jamais، محال، parce que يحبني. L'atout؟ واش من l'atout اللي شدوا ما كان حتى atout، كنا نحكيو على بكري وعلى درك، كيفاش كنا عايشين احنا بكري وكيفاش رانا عايشين درك، هذا ما كان. تحكي مع وليد شريفه. نوض نوض نوض، خرج برا، نوض هيا. مولود اروح اروح، نسحقك خويا. ما كاش، روح لداركم قلت لك. احوش بيك مولود، اروح نسحقك. راني نقول لك روح لداركم. مولود ما في يجي لعندي انا، ما نسحق نروح active. اسمع مولودة، ما تنساش الخدمة هذه، خليها كيما راهي.